زخة مطرية قوية أحيانا رعدية مصحوبة ببرد مرتقبة ابتداء من الليلة المقبلة إلى غاية صباح يوم غد السبت بعدد من أقاليم المملكة. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة إنذارية من اللون البرتقالي بأن مقاييس الأمطار ستتراوح بين 25 و50 ملم بكل من تطوان وشفشاون والحسيمة والمضيق الفنيدق ووزان وتونات.